السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الاخوان، j'espère que vous allez bien. Donc اخر حاجة درناها هي كيفاش نصاوبو، يعني كيفاش نانسيريو طابلو داخل Excel. Donc غادي نبداو في ال calcul ديالنا، نخدمو يعني des références كيتسموا des références. Donc قبل ما نبداو نشوفو يعني كيفاش كنحسبو. Par exemple نجي لهنا ندير مثلا 8 عادي، ندير هنا كذلك 8 très bien. Donc créer 8 8. Donc الا جيت انا لهنا ندير مثلا réponse très bien، ونجي لهنا ندير مثلا باغي ندير 8 زائد 8 عادي، نجي نكتب 8 plus 8 entrée، ما عطاش لي la réponse. علاش؟ حيتاش ضروري خصني ندير égal، ضروري l'Excel كيفرض عليك، يعني ضروري اي fonction باغي ديرها obligé عليك دير est égal est égal. عاد كتب ديك الساعة نكتب 8 8 plus 8 entrée، عطا 16 très bien. عندي la méthode الثانية الاخوان، نجي نكتب هنايا، نعاود نحيد نكتب égal، نسيليكسيوني على G3 up وندير plus، ندير انا اللي غنكتب plus ونسيليكسيوني على هاد G4 كذلك entrée، عطا لي 16 très bien. Donc كما كتلاحظوا نفس la méthode ولكن ماشي نفس، يعني نفس ال fonctionnement. علاش؟ نجي لهنا نرجع ندير كما درت في الاول، نكتب 8 ديالي عادي، 8 plus 8 est égal entrée. صافي انا حسبت القيم ديالي، مشيت عندي راه plusieurs في هنايا في، جيت مثلا هنا قال لي مثلا يعني جاني واحد ال rapport انا نشونجي ديك 8 ندير فيها 9 très bien. كملت مشيت كملت الخدمة، واش تشونجات 8 زائد 9 شحال؟ ماشي 16، 8 زائد 9 راه 17. Donc ما تبدلاتش لي انا. داكشي علاش très important. واش l'Excel هو رجع وحط لينا هاد les colonnes هاد les لا، ضروري خصنا نخدمو بهادو. Donc نساو عليا خدمة manuelle، الا بغيت تخدم خدمة manuelle خدم نيت في الورقة في ال stylo. Donc ما عمرك تخدم بهادشي. غادي نجيو غادي نديرو donc contrôle Z، نرجعو هاديك ديالنا كما كان. Donc نجي لهنا ندير est égal très bien، ندير هادي plus هادي entrée، عيطي ليا 16. غنجي نشونجي انا هنا مثلا ندير 10 ونمشي نخدم، automatiquement كما شفتو بدلها ليا عطاني 18. Donc راه هاد la chose هادي très importante، خصكم تعرفوها، هادي c'est très important، يعني خص ديما تردو مع البال، خصنا ديما نخدمو بهادو. Donc نبداو ب la fonction. هنا كما كتشوفوا عندنا يعني la chaîne ديال les pièces ديال PC، les pièces clavier souris casque et cetera. عندنا la quantité 50 claviers، الثمن ديال واحد ال clavier كيساوي 1000 درهم، نعتبرو هنا 1000 درهم. الا بغيت نشونجي هادي راه وريتكم كيفاش نشونجيو très bien. نسيت ما ولا نكملو. Donc الا جيت انا باغي prix total اش غندير؟ غندير 50 fois 1000 très bien. غنجي لهنا نكري égal، ندير égal هادي fois هادي très bien، ندير est égal عطي ليا 50000. Donc automatiquement راه normal 50000 هي 50000 très bien. فاهمين ياك؟ فاهمين حتى الان très bien. Donc نجي عاوتاني انا نحسب، واش نمشي نحسب هادي الا غنحسب هكا يعني بلاش bizarre، نمشي انا نخدم نيت فورقه وستيلو ولا نخدم شي حاجة. Donc لا، كنجي directement كنوطع على هاد poinçon، هاد يعني une fois طلع ليا هاد الزائد هادي ال poinçon ديال copier، كنسيليكسيون عليه ونجر، automatiquement كيعطي ليا جميع القيم اللي بغيت، واخا تكون 2000 خانه يعطي ليا هو la réponse très bien. Donc الا جيت انا بين علاش هو جاوب، كيفاش دار التجاوب، نجي انا نطل يعني نتجسس على نشوف كيفاش دار. soit نكليكي deux fois غيبان ليا اش درت، D7 في E7 هي هذيك اللي درت، D7 في E7. نجي لهنا اش غيدير؟ D8 fois E8. Donc نجي لهنا اش دار؟ D8 fois E8. Sinon نجي مثلا سيليكسيوني على هادي، نطلع لهنايا la barre de formule، ها هي la barre de formule، غادي نشوف شحال مكتوب تما. Donc انا القيمة الاولى هو كيمشي على القيمة اللي عطيتو الاولى. دابا هذا اش كيتسمى؟ C'est une référence relative. عندنا 3 ديال les références: référence relative، référence absolue، référence mixte. Donc هذا كيتسمى référence. Relatif. علاش؟ حيت عطيتو 50,000 كما تشوفوا هنا. cliquer، دار هادي fois هادي، automatiquement ملي كنزل كينزلوا معايا القيم، يعني automatiquement كينزلوا معايا. واش كتبت هنا est égal، درت هادي fois هادي، très bien، عطاني. ملي غادي ننزل يعني هنا، يعني يدير هذا في هذا، هذا في هذا. Par contre نجي مثلا لهنا نبدل، نشونجي، ندير مثلا، نجي لهنا نشونجي، ندير 20%، très bien. يعني سيدي انا هاد القيم اللي درتي زيد نزيد عليك واحد 20%، نزيد عليك واحد 20%. عطيني القيم ديال 20% اللي زدت عليك. يعني هاد 50 claviers ب1000 درهم، 50,000، لا، غادي يعطي ليا واحد القيمة اخرى اللي غيعطي ليا. Donc نجي ندير ال prix ديال ال prix في ال pourcentage اللي عطيتيني انت، très bien. نجي نديرها تما، زدتها، très bien. Donc اش خصني ندير؟ كما كتعرفوا، الا بغيتي يعني تزيد واحد القيمه، اش كنديرو؟ كنهزو هاد ال prix total plus ال prix total fois 20، يعني 20% ديال ال prix total. غنديرو ال prix total plus ال prix total fois 20، très bien. Donc غنجي نكتب انايا égal، très bien. غنجي نكتب انايا égal شنو؟ Prix total، très bien، plus، ندير plus شنو؟ Prix total عاوتاني فاش ضرب fois هاد القيمة هادي، très bien. Donc ندير est égal، عطاليا شحال عطاليا هنايا؟ عطاليا هاد القيمة هادي، très bien. Donc هادشي اللي درت انايا يعني مزيان. لا لا، هاد القيمة ماشي هي. عرفتي علاش ماشي هي؟ حيتاش درت يعني ما كتبتش 20، normalement خصني نكتب 0.02، حيتاش ما يعني باش نكونو فاهمين خصني ندير هنايا نكتب 20 ولا نسيليكسيوني deux fois، نكتب 20 ونكتب حداها باش هو يفهمها بلي راه هاد القيمة هادي، très bien. ونديرو entrée، automatiquement بدلها ليا. شتي غلط، لاحظت يعني لاحظت ال défaut منين جا. ملي شونجيت ال défaut، كاع ديك الخدمة اللي درت ما تمشيش ليها في ال zéro. Excel دار ال mise à jour automatiquement، عاوني، très important. Donc مزيانه نيت ملي غلط باش نيت يعني كيفاش détecter ال problème ديالو وكيفاش تصلحهم، très bien. 60,000، donc تزادت هنايا هاد القيمة هادي. Donc ملي نجي انا نكمل نسيليكسيوني باش يعطينا la réponse، كما كتشوفوا هنايا ما بدل ليا والو الاولانية اللي دار. علاش؟ نجي نوطع على هنايا، سيليكسيوني، نشوف اش دار هنايا. دار F 8، F 8 هي هادي، plus F 8 ضربها في G 7. فين هي G 7؟ ها G ها 7، ضربها في هاد la réponse هادي، وهادي راه خاويه. Donc بحال دار شنو؟ دار prix total زائد ال prix total في صفر، يعني يبقى ليا ال prix total. علاش؟ حيتاش طبقنا ال référence relative، خصنا نطبقو référence absolue. يعني هو اش كيدير؟ كيمشي معاك واش درتي هادي في هادي، واش درتي هادي زائد هادي في هادي، عطاتك هاد la réponse، نزلتي، automatiquement غندير ليك هادي fois هاديك زائد هنايا عاوتاني، هنا عاوتاني. الا جينا للاخر اش غيدير؟ هاد الاخر ضرب ليا في هنايا، donc ما ضربش في هادي. Donc كما كتشوفوا خصنا نفيكسيو هاد la partie هادي، وبالتالي هذا كيتسمى c'est une référence absolue. كنجي لهاد la première l'état اللي درت، كنكليكي، كنجي لهاد la première état هنا، pardon، shift، très bien. كنجي كنكليكي على هاد première هادي، واش كندير؟ Donc واش G 6 هادي؟ G 6 خصها تفيكسا. Donc اش كندير؟ كنفيكسي G. باش كنفيكسيها؟ كنفيكسيها بهاد يعني دايرة بحال ديك S ديال الدولار، très bien، S ديال الدولار. فيكسيت G، باقي ليا 6. Donc الحاجة اللي بغيتي تفيكسي كتكتبها قدامها، نكتب هادي قدامها، entrée، très bien. Donc une fois انا نجي ديك الساعة نسيليكسيوني عاوتاني ال mise à jour اللي قلت لكم، ما بقاش نخدمو بالارقام، نخدمو ب les coordonnées، automatiquement عطاني القيم ديالي. Donc هذا كيتسمى c'est une référence absolue. عندنا واحد ال référence حتى هو اخر. Donc واخا عرفتو هاد ال référence absolue غتفيكسي، mais كاينين شي حوايج خصني تفيكسيو، شي حوايج لا خصني نعرفهم. Donc نجيو نديرو هاد l'exemple هذا الاخوان. نجي نسيليكسيوني هنا مثلا، par exemple نديرو هاد l'exemple هذا. Donc غادي نجي نكتب par exemple هنا، نجي ندير الضرب، يعني الضرب ولا نديرو زي نديرو الضرب نيت، ونجي هنا نكتب واحد، très bien. نكتب واحد، واش نكتب جوج، جوج، ثلاثة، أربعة؟ لا، عندي واحد la méthode. نسيليكسيوني على هادي حتى هي، ننزل داكشي اللي بيت، المقدار اللي بيت نزل هنايا، بركة عليا. نوطا غادي يعطي ليا، يعني عطاهم ليا يعني copier. غنوطا على هاد la barre هادي يقول لي واش copier les cellules؟ نقول لي insérer une série، يعني واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. نقول ليه ما تكوبيش ليا اللي عجبني نسيليكسيوني عليه. donc نسيليكسيوني عليه l'insertion ديال insérer. ما عرف واش كتسمع الصوت ديالي ولا لا، ما كرهتش نوقف ولكني وقت مزعم. donc على قلة الله اكبر نكملو، معليش، الله اكبر، استغفر الله. donc هنايا نديرو insérer، automatiquement عطا ليا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة insérer، très bien. ونجي هنا كذلك نكتب واحد et après نجي نسيليكسيوني على هنا اللي بيت ما exemple هذا، وندير كذلك insérer، automatiquement كيعطي ليا وكيسهل عليا الخدمه، très bien. donc نجي نديرو الضرب ديالنا هنا، هاد واحد في واحد شحال؟ واحد، نكتب واحد، très bien. ولا بلا ما نكتب واحد، نجي ندير هنا égal، très bien، ندير هادي fois فهادي égal واحد، très bien. نجي لهاد، نجي نكمل هنا، نسل يكمل ليا هنا، automatiquement ما خرجش ليا réponse. علاش ما خرجش ليا؟ علاش غنوطع على هذا شي؟ اش دار؟ هادي fois هادي، ديما هو كينزل ليك بداكشي اللي درتي. واش درتي هادي وهادي عطاك في هاد القيمه، في هاد القيمة راه غندير لك انا l'Excel كيقول لك راه انا ندير لك جوج في واحد ونعطيك القيمه. فهنا غندير 4 في 6 ونعطيك القيمة 4 في 6 24. هادشي باش خدام، علاش ما فيكسيتيش لي انا ديك واحد؟ donc هاد واحد واخا نفيكسيها ما غاديش يعطي لي la réponse. علاش؟ نقول لكم علاش، très bien. contrôle C، حيت الا فيكسيت هاد واحد هادي اش غادي يطرا؟ هاد القيم الاخرين ديال هنايا غادي تضربوا ليا في واحد، ما يضربوش ليا في جوج. donc هنا باش نتفادى هاد الامر هذا، باش نتفادى خصني ندير مونطا، ندير مشيت مع التوب، ماشي montage، mais غنديرو référence، ماشي absolu، ماشي relatif، ندير ماشي relatif، نديرو mixte. كيفاش داير mixte؟ نجي لهنا، حسبت هادي، نجي نحسب شي قيمة اخرى هنايا، يعني نخلط mixte باش نعرف، خصني نعرف شنو نفيكسي شنو ما نفيكسيش. donc هنا نجي ندير في هاد la partie est égal شنو؟ هادي fois هادي، très bien. donc 8 في 3، entrée، عطا لي 24، très bien. نجي لهادي حتى هي، هاد 5 هادي، نجي لهاد la partie هادي ندير فيها est égal، très bien، وندير هادي، يعني هاد 3 هادي fois 5، يعني fois 5، très bien، entrée، عطا لي 15. donc نوعت شويه. donc انا الا بغي نجي يعني نعرف شنو فيكسي شنو، خصني نافيشي هاد les formats هادو. باش نافيشي هاد les formats، soit نسيليكسيوني عليها، الا سيليكسيونيت على هادي وجيت بغي نافيشي حتى هادي ما يمكنش. يعني وحده اللي يعني هنا كتحربق ليا ما يسمى ب la méthode. donc اش كندير؟ نجي نبدل هادي. اش كندير؟ كنجي ال formule، من بعد ال formule كنجي هنا كنقول ليه afficher les formules، afficher les formules، كي افيشيهم ليا الاخوان كما كتشوفوا هنا، كي افيشي ليا les formules ديالي. donc شحال من formule عندي؟ هادي وهادي وعندي وحده اخرى. donc يكفي انني ندير هكا، très bien. donc باش بلا ما ندوخو الاخوان، نجيو لهنا بالنسبة لهاد les colonnes هادو نديرو ليهم واحد ال remplissage. ما عرفتش سيليكسيون تاع كلشي، لا، ندير لهم واحد ال remplissage، très bien. remplissage ديالي اكي، ونجي ندير remplissage بالصفر نيت، وهادو حتى هما ندير ليهم remplissage ديالي بالصفر، très bien، باش ما ندوخش، très bien. donc كيما كتشوفوا، après ملي افيشيت les formules ديالي، شنو كيبان لي هنايا؟ C 23 fois D 22، هنا C 30 fois هنا C 25. donc C ديما كاينه. ديك الساعة كنشوف انا C ديما كاينه، حيتاش كيفاش داير الضرب؟ كضرب هنا في هنا égal، هنا في هنا égal. donc C انا هاد C هادي، هاد C، حيتاش عندي انا هاد كما كتشوفوا la même colonne، ها واحد في ال colonne C، جوج في ال colonne C، ثلاثة في ال colonne C. donc خصني فيكسي C، très bien. كنجي كنفيكسي C ديالي، هاد ال C هادي كما قلت لكم قدام ديالها كندير ما يسمى هذيك ديال الدولار، très bien. فيكسيت C، très bien، فيكسيت C. كنشوف كذلك شنو كيتبدل هنا، عندي D 22، F 22. donc هنا في هاد les lignes، في هاد les colonnes هادو كيتبدلو، ما كاينينش في نفس البلاصة كيما هنا هاد ال C هادي la même colonne، لا، هنا D 22، هنا E، هنا F، هنا H. donc H كيتبدل. Mais 22 22 22، علاش 22؟ حيتاش كاينين فيها 22 هادي. Donc كنمشي لديك 22 حتى هي كندير ليها كنفيكسيها. Très bien، ملي كنفيكسيها ديك الساعة كنسيليكسيوني، كندير entrée هي الاولى. اخوان مشات، dommage مشات. Donc معليش نكتبو ولا ندير عليها contrôle Z. Très bien، مفيكسين بجوج، entrée، من بعد entrée. Donc ملي من بعد ما ديديكتيت شنو اللي خصني نفيكسي، شنو اللي ما خصنيش نفيكسي، كنمشي ديك الساعة كنرجع ال formule ديالي، كنحيد هاد ال afficher. Très bien، من بعد هنا عطاني واحد. من بعد نجي نسيليكسيوني، كما كتشوفوا la réponse ديالي صحيحه، جوج في واحد جوج. Donc نكمل يعني نكمل المسائل ديالي. Très bien، نكمل كاع المسائل ديالي اللي بغيت نكملهم غنكملهم هنا كذلك، يعني كاع les réponses ديالي اللي بغيت نكملهم. وبالتالي هذا كيتسمى c'est une référence mixte. Donc كما كتشوفوا référence relative هو simple، ما كنفيكسيو ما والو، كيمشي لي على يعني اصلا انا باغي كل درجه ما بيتاش فيكسا، يعني بحال هاد la partie هادي fois هادي كتنزل هادي fois هادي، c'est un يعني référence relative. Par contre الا خليت واحد الحاجة فيكسيه كتسمى c'est une référence absolue، يعني كنفيكسي وحده. الا خصني نعرف شنو نفيكسي شنو ما نفيكسيش على حساب la méthode اللي بندير، على حساب ال travail اللي بندير، كيتسمى c'est une référence mixte اللي هو relatif plus داك ديال absolue. Donc هنايا الا باغي نكمل automatiquement راه غادي عاوتاني يعني نكمل عادي ديالي، غنكمل على هذا الشكل هذا. وبالتالي غادي نجي ننزل، وكما كتشوفوا 10 fois 7 راه هي 70. Donc المسائل ديالي مقادين. ما تنساوش تتابعونا في الفيديو الجاي ان شاء الله، ما تنساوش الاشتراك في القناة. الى اللقاء. I'm in love with the coco.